أهلا وسهلا بكم. المرجو الاشتراك في قناتي فضلا وليس أمرا. خبر مفرح للمغاربة هو أن المغرب فرض التأشيرة الإلكترونية على مجموعة من الدول الإفريقية لحضور كأس إفريقيا المقامة ببلادنا، وهذه الدول كذلك من بينهم دول من شمال إفريقيا اللي هم تونس والجزائر. صراحة خطوة مهمة، خصوصا كنعرفوا واحد الجمهور ديال الجارة الشرقية اللي هي الجزائر دائما كيخلق المشاكل والكوارث، واللي ما كرهناش يفرضوا عليه حتى شهادة السلامة العقلية حسب المقولة اللي كنقولوها دايما 10 فعقل، وطبعا ما كنعمموش. غندوزو لواحد الخبر آخر، وهو من طبيعة الحال حقيقة تاريخية صادمة للجزائريين. حنا المغاربة كنعرفوا بأن العثمانيين ما قدروش يدخلوا الإمبراطورية المغربية الشريفة بفضل قوة الدولة السعدية آنذاك اللي واجهتهم وصدتهم، بخلاف جيراننا الجارة الشرقية. مثلا خرج السفير التركي اللي كان داير واحد الاجتماع أو لقاء مع دبلوماسيين جزائريين، خرج وقال واحد الحقيقة تاريخية، وقال بأن 20% من الجزائريين هم كراغلة. وهذه الحقيقة التاريخية كيحاول النظام الجزائري جاهدا باش يطمسها ويخبيها على الشعب الجزائري. وحنا لما كنقول لهم كراغلة كيظنوا أننا كنسبوهم أو كنشتموهم، في حين هي حقيقة تاريخية لا مفر منها. والكرغولي كيعني هو واحد تمرة زواج مختلط بين الأتراك آنذاك والجزائريات. وهذا التصريح طبعا دار واحد الضجة كبيرة وتناقلته مجموعة من القنوات. لكن شنو هو الرد الجزائري؟ طبعا ما يقدروش يردوا. لو كانوا يقدروا يردوا مثلا كانوا ردوا على ماكرون لما قال لهم نحن والجزائر نتشارك الكثير من القصص والأبناء، في الحين قادرين يردوا فقط على المغاربة، وفالحين أنهم يسبوا في المملكة المغربية والمغاربة في كل القنوات التلفزيونية الرسمية ديالهم. فكل مرة كيحاولوا تشويه صورة المغرب والمغاربة ينقلبوا السحر على الساحر. وهم الفضائح عندهم بالجملة فضائح كبار المسؤولين سواء عسكريين أو مدنيين. وآخر خبر جا البارح، واحد الخبر ديال هروب واحد الجنرال سابق، جنرال جزائري سابق ملقب بنصر الجن، هو معروف. وهذا الجنرال السابق كان تم الإقالة ديالو في غير مؤخرا في شهر ماي 2025، وتم كذلك الاعتقال ديالو واحد المدة قصيرة. وهذا الجنرال عنده واحد يعني هو الصندوق الأسود ديال العسكريين الجزائريين، عارف عليهم الشادة والفادة، وكذلك عنده ماضي أسود في العشرية السوداء. كيفاش هرب؟ قال لك تم حرق، يعني حرق كما كيقولوا ما بالبوطي، حرق إلى إسبانيا. وهذه من طبيعة الحال غير البداية، بداية تصدع جدار القوة كما كيقولوا هما القوة الضاربة، القوة الضاربة الحاكمة في الجزائر، وبداية الغليان في قصر المرادية وتصفية الحسابات بيناتهم. وفي المستقبل القريب غادي نشوفوا هروب مجموعات أخرى. إلى اللقاء.